في بحثنا عن أسرار الكون وفي غاية علمية نتطلع للوصول إليها، تقدم لكم قناة الأسرار The Secrets. هذا المحتوى العلمي: استكشاف الفضاء. عند رؤية الفضاء الخارجي والحديث عنه في بحث علمي، تتبادر إلى ذهنك العديد من الأسئلة، وقد يتبادر إلى ذهنك العديد من الافتراضات والاحتمالات. تأتي هذه الافتراضات والاحتمالات لتفسير ما نبحث عنه وما نجهله عن محيطنا الكوني، لأن العقل البشري قائم على الاستنتاج والتحليل لما نراه ونسمعه ونحس به. في محاولات متكررة ومتطورة باستمرار بهدف الوصول إلى كشف كامل وشامل وفهم أكثر تعمقا، لنصبح على دراية بما يحيط بنا من غموض. بداية من فهم الوجود بأكمله، وصولا إلى الشكل النهائي للكون. من المفترض أن لكل شيء بداية ونهاية، ومن المفترض أيضا أن هذا ينطبق على الوجود بأكمله. ولكن هل ينطبق هذا أيضا على العدم؟ وما هو العدم بالأساس؟ العدم هو ما يمثل الفراغ التام من الطاقة والمادة على حد سواء، وما يعبر عنه باللا وجود. أين يقع العدم؟ وماذا نستنتج من هذا التعريف؟ وكما نعلم أن الكون نسيج من الزمان والمكان، وهو ما يعبر عنه بالزمكان، وأن بعد الزمان هو أحد هذه الأبعاد، وهو المحدد للبداية والنهاية والمؤثر الأساسي على البعد المكاني. والمكان هو الطاقة وما تشكله من مادة متأثرة ببعد الزمان، ويختلف شكل ومضمون المكان تبعا لتأثير الزمان. ولقول أكثر وضوحا، فهو نسيج من الطاقة بأشكالها المختلفة والزمان، وهذا ينطبق على كل ما يعرف بالوجود، إن كان مادة أم طاقة موجودة في بعد زماني. والزمان هو الانعكاس الحركي للطاقة، والوجود هو الممثل الأساسي عن الزمان، ولكنه لا ينعدم بانعدام الزمان، لأن الزمان هو الحركة، والوجود لا يمثل الحركة فقط، إذ يمكن وجود الطاقة دون حركة في مقدار من الثبات والكثافة التامة مع فقدان للكتلة، وهذا ما ينطبق على العدم تماما. وهذا ما يفسر النشوء الأولي للكون بالصورة المادية، ويعطينا صورة واضحة لبداية نشوء ما يعرف بالكون المادي عند نقطة بداية الزمان، أي عند نقطة بداية التأثير الحركي على الطاقة، والمرتبط بوجود كتلتها. ووجود الزمان مرتبط بوجود كتلة الطاقة، ووجود كتلة من الطاقة في وسط من الطاقة ثابت لا كتلة له محفز أساسي على نشوء الحركة، ومقدار هذه الحركة يعتمد على مقدار الكتلة. وتأثير كتلة الطاقة في الطاقة الثابتة في العدم هو ما أدى إلى نشوء الحركة، وبالتالي بداية الزمان وتسارع التصادم القائم بين الطاقة ذات الكتلة والطاقة الفاقدة للكتلة، طاقة العدم، أدى إلى تسارع الزمان في تلك النقطة، وبالتالي زاد التأثير التصادمي بين الطاقة الحاملة للكتلة والطاقة الفاقدة لها. ونشأت بالتالي فروقات بين الكتلة والكثافة في طاقة العدم نفسها، أخذت تتسارع ويعظم تأثيرها، وتزداد الكثافة والكتلة عند تلك النقطة من العدم، ونتجت الحرارة كشكل من أشكال الطاقة المنبثقة من هذه التصادمات، وأخذت تزداد بحدود كبيرة، وتزداد الكتلة وكثافة الطاقة عند تلك النقطة،
إلى أن وصلت إلى حد تضاعفت فيه هذه الفروقات، وزادت كتلة وكثافة الطاقة عند تلك النقطة إلى حدود مهولة أدت إلى زيادة التأثير على الطاقة الثابتة في العدم، مما أدى إلى زيادة التضخم الكمي والحركي، وبالتالي تسارع نمو البعد الزماني، وظهر ما يسمى بالانفجار العظيم، وأخذ الكون يتمدد، ونشأت المادة، وتعددت أنواعها تبعًا للاختلافات الناشئة في الكتلة والكثافة. وهكذا نشأت الذرات وتكونت الجزيئات وبدأت المادة بالظهور، واستمر الزمان والحركة في الإنشاء والتوسيع، وسيستمر هذا الامتداد في الحركة والزمان والمكان إلى أن يصل الزمان إلى بعد تستقر فيه الحركة، وباستقرار الحركة يستقر الزمان، ويتوقف الامتداد الزماني، وينحني الزمان، وتحدث ظاهرة الارتداد الزماني، فتفقد الطاقة كتلتها شيئا فشيئا، ويتقلص الكون أو ما يعرف بالتمدد الكوني، فيرتد الزمان مع زيادة استقرار الحركة، ويرجع الكون بأكمله إلى نقطة المنشأ، فيرجع العدم كما كان أول مرة، وتستقر الطاقة وتفقد كتلتها، وتتكرر الأحداث ذاتها ولكن بصورة عكسية. وهذا ما نفسره لكم عن علم الكون والنشوء في هذا الفصل من كتاب نور المعرفة. تابعونا عبر الاشتراك في قناة الأسرار The Secrets، قناة الأسرار والعلوم والمعارف. هذا المحتوى برعايتكم أنتم، وكان هذا الفصل الثاني من كتاب نور المعرفة. نرجو أن يكون قد نال على إعجابكم جميعا. انتظرونا في فصل جديد من كتاب نور المعرفة وتفسيرات للظواهر الكونية لا حدود لها.